قبل الفطار اول يوم رمضان خناقات في كل مكان. يا مفيش راجل، مش الحاج كريم اللي يحصل معاك كده. في رمضان ما بيهدلناش بال في البيت الا لما نتخانق خناقه حلوه كده قبل الفطار تبوظ علينا لمتنا، والحجه دايما اصله صايم ومتعصب. مين فينا ما بيحصلش المشهد ده في بيته؟ قبل الفطار ب5 دقايق بالظبط يحصل خناقه، والمضحك بقى ان الخناقه بتبقى على اتفه سبب ممكن نتخيله، اللي هو انت ليه عملتي التمر بدل الصوبيا مثلا؟ انت خلاص عشان اتجوزت خدت عليا وقوم بل البلع يا حاج. وليه اتأخرتي في تحضير السفرة؟ وليه ما قرمشتيش البطاطس؟ وليه محمراها بدري؟ في الأغلب الخناقات دي من الرجالة، تأثير قهوة مع جوع على سجاير وبيحولوا له زهلق. فنصيحة مني يا عزيزتي الزوجة، لما تلاقي العركة بدأت وعلى رأي أمير كرارة خدي لك ساتر، خديه على قد عقله، زي لما ابنك بيدبدب على الأرض وهو جعان. عدي ليلتك لحد ما جوزك يفطر ويشرب كوباية القهوة، هتلاقي الحياة بقت زي الفل ولا كأنه حاجة حصلت. أنا نرمين لطفي، وده بيتك ومطرحك، ورمضان كريم عليكم.